بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فرجع البصر الكرام الفتور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وحافظنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم بئس المصير اذا القوا فيها سمعوا لها شيئا ويتهون تكاد تميز من الغيظ كلما القي فيها فوج سالها قدرتها لم ياتكم نذير قالوا لا قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء كنا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع ناقل ما كنا في اصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسوقا باصحاب السعير ان الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة واجر كبير واسروا قولهم وبشروا بانه عليم بذات الصدور الا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الارض ذروا وامشوا في مناكبها وكل برزقه واليه النشور امنتم من في السماء ان يخسف بكم الارض فاذا هي تمور ام امنتم من في السماء ان يرسل عليكم حاسبا فتعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير ولم يروا الى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن الا الرحمن انه بكل شيء بصير امن هذا الذي يوجد لكم ينصركم من دون الرحمن ان كنتم الا في غرور امن هذا الذي يرزقكم من امسك رزقه فليجد في عذر ونفور افمن يمشي مكبا على وجهه اهدى من يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي انشاكم وجعل لكم السمع والابصار ولا فئه قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذراكم في الارض واليكم شيئا ويقولون متى هذا الوعد ان كنتم صادقين قل انما العلم عند الله وانما انا نذير نبير مما راوا ذره سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل ارايتم من هذا الله معي ورحمنا ومن الكافرين من عذاب اليم قل الرحمن امنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل ارايتم ان يسمع ماءكم غورا فمن ياتيكم بماء معين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالاخره هم يوقنون اولئك على هدى من ربهم واولئك هم المفلحون ما قال محمد نبا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال الله بكل شيء عليما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. برحمتك يا ارحم الراحمين